Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, donc pour la série, قلنا واحد التمرين أخير في السلسلة ما درناش التصحيح ديالو بحكم يعني الوقت ما كملناش يعني التصحيح ديال جميع التمارين اللي عندنا في la série. Donc c'est l'occasion de le faire maintenant, donc on va continuer la correction de la série à travers le Word. Donc, alors on commence donc pour l'exercice numéro 8. Donc nous avons ici un circuit électrique comportant des deux pôles. Donc on considère le circuit de la figure ci-contre, sachant que la quantité d'électricité Q qui traverse la section du fil AP pendant 1 minute est Q égale à 30 secondes. Donc on a de la section AP, donc elle est là. Donc le fil هذا الخيط هذا AP كيدوز منه des électrons. La quantité d'électricité اللي كدوز ليا من هذا le fil هي 30 كولوم في دقيقة فقط في دقيقة un seul minute. D'accord? Donc dans un seul minute la quantité d'électricité اللي كدوز ليا هي 30 كولوم. D'abord نشوفوا donc la première question c'est de calculer le nombre d'électrons qui traversent cette section pendant la même durée. دابا نشوفوا شحال ديال الالكترونات كيدوزوا ليا من هاد لا سيكسيون هادي شحال في دقيقة. دونك الدقيقة راه هي 60 ثانية. دونك نستعملوا العلاقة اللي شفنا ديجا في لو كور. دونك سي Q égale à M fois E, tel que N c'est le nombre d'électrons et E c'est la charge élémentaire. دونك هادي ديما كتعطى. دونك غادي شنو غنديرو غنخرجوا N بوحدها تولي عندي Q على E. غندير التطبيق هادي غتخرج ليا 1.875 في 10 أس 20 إلكترون. دونك سي ان نومبر تري غران، يعني واحد العدد كبير ديال الالكترونات اللي كيدوزوا ليا في هاد لا سيكسيون هادي في دقيقه. دونك ايماجينون 2 مينوت ولا 3 مينوت ولا 1 اور كاع. دونك واحد لو نومبر انورم ديال لي الكترون كيدوزوا في هاد لا سيكسيون هادي. Donc la question numéro 2, on déduire la valeur de l'intensité du courant I qui traverse L1. Donc d'abord on نستنتجوا la valeur ديال le courant qui passe par la lampe L1. فين la lampe L1 هي هذه. دونك هنايا le courant اللي كيدوز هنا راه هو I واحد. دونك نشوفوا شحال كيساوي. دونك شنو هي العلاقه اللي كتربط ليا ما بين I ولا شارج Q؟ شفناها في الدرس قلنا بأن Q égale شفنا بأن Q égale à I fois delta T. بما أننا كنهضروا على I واحد دونك غنديرو لانديس ديال واحد، من بعد نعزل I واحد بوحدها غتخرج لي Q على دلتا T. دلتا T راه عندنا هي 1 مينوت، دونك هي راه هي 60 ثانية. دونك سنحولو دائما للثواني سكوند. ندير 30 على 60 غتخرج لي 0.5 أمبير. Donc c'est 0,5 ampères et la valeur ديال I واحد اللي كدوز ليا في لا لامب L1. Donc ملي غادي نشوف l'ampermètre، donc هذا سي ان ampermètre غادي يعطيني لا فالور ما بين B و C هي لا فالور ديال I واحد. donc غادي يقرا ليا 0.5. c'est clair. Alors l'ampermètre A هذا comporte 100 divisions et possède les calibres suivants. donc هذا l'ampermètre فيه هاد لي كاليبر، donc فيه هاد العيارات هادو هادو كيتسموا عيار. Quel est le calibre le plus adapté pour la mesure de l'intensité I واحد؟ شنو هو لو كاليبر اللي افضل باش انني نعبر هاد الانتونسيتي ديال I واحد؟ دونك انا قلت لكم بان لو كاليبر الا كتذكروا فهاد لو كاليبر هو واحد العيار كنعطيه للامبيرمتر باش انه يحدد ليا السقف ديال باش ان داك لامبيرمتر ما يخسرش ليا، فهمتي؟ كنقول له انت راه هذيك داك لو كورون اللي غادي نحسب راه ما غاديش يفوت لي هاد لا فالور اللي عطيتك. مثلا انا عطيته 5 امبير، دونك راه لو كورون اللي غادي نحسب انا هنايا ما خصوش يفوت لي 5 امبير. ولا ميم شوز بور 1 امبير 300 ملي امبير 100 ملي امبير. داكور. دونك انا ديجا كنعرف لو كورون اللي غادي يدوز هنا راه 0.5. دونك شنو هو لا كاليبر اللي خصني ندير سوا غندير 5 امبير سوا غندير 1 امبير. 5 امبير كبيره بزاف دونك ما غنديرهاش، غندير 1 امبير
لان 0.5 راه صغر من 1 امبير. علاش ما درتش هذه؟ راه 300 ملي امبير، دونك راه 300 ملي امبير راه صغر من 0.5. وكذلك 100 ملي امبير راه صغر من 0.5، دونك هادو راه ما غاديش نستعملهم. دونك سواء غندير 5 امبير سواء غندير 1 امبير. دونك بور ايفيتي دو ديتروير لامبيرمتر، يعني باش نتفادى انني باش ما نخسرش لامبيرمتر، il faut que le courant mesuré، هاد لو كورون اللي قمت بالقياس ديالو، سوا انفيريور او ايغال او كاليبر شوازي، يعني خصو يكون يا اما صغر ولا كيساوي لو كاليبر اللي اختاريت انايا. في هاد لوكا هذا عندي جوج ديال لي كاليبر، عندي سوا 5 امبير ولا 1 امبير. دونك اون شوازي لو كاليبر كي دون لو بلو غران ديفياسيون، يعني كيعطيني واحد لا ديفياسيون بلو غران، دونك غنختارو 1 امبير. Donc le calibre le plus adapté c'est 1 ampère. Donc on passe devant quelle division l'aiguille de l'ampèremètre s'arrête. D'abord نقلبوا على le nombre n، يعني فين كيتوقف ليا داك الابره ديال لامبيرمتر. دونك نستعملوا العلاقه اللي كنعرف ديجا، حيت هنايا كنعرف انا اي. دونك الا بغيت ان خصني نخرجها، ملي غادي نخرجها غادي نلقاها كتساوي اي فوا ان على ان زيرو على سي. دونك بالنسبه لاي راه عندي راهي 0.5 حسبتها. بالنسبه دونك انا راه اي واحد. بالنسبه ل ان زيرو عندي 100 ديفيزيون في المعطيات. بالنسبه لو كاليبر راه هو واحد. علاش؟ لان راه قلت لكم قبيله راه غادي نختاروا لو كاليبر واحد. دونك غادي تحبس الابره، غتحبس عند الرقم 50. مزيان. L'intensité débite par le générateur est 0,8 ampères. Quels sont les points qui sont considérés des nœuds؟ دابا قال لي دير هذاك لو جينيراتور تيخرج 0.1 0.8 امبير. دونك نرجعوا للشكل. باردون. دونك تيكون شويه ديال لو روتار اونتر. فوالا نرجعوا للشكل هو هذا. دونك قال لي دير هاد لو جينيراتور تيخرج لو كورون اللي كيخرج راه 0.8 هي لا فالور ديالو. قال لي شنو هما لي نو اللي كدوز منهم هاد 0.8، يعني شنو هما النقط اللي كدوز منهم هاد 0.8. دونك 0.8 غتوصل ليا بي. داكوغ. دونك غتوصل ليا بي. دونك بي داخله في لا فالور ديال 0.8. من بعد هاد 0.8 ملي غتوصل بي اش غيوقع ليها؟ غتفرق. واحد لا فالور غدوز هنايا اللي هي ديال اي واحد، واحد لا فالور غدوز هنايا ديال اي 2. دونك غنسميوها اي 2 سي فو فولي، حيت هي اللي غدوز ليا في هاد لا برونش ولا في هاد لا سيكسيون. داكوغ. دونك بالنسبه ل او ما غاديش دوز منها 0.8، علاش؟ لانها غتكون تفرقات. بالنسبه ل ا كدوز ليا فيها لا فالور ديال اي واحد اللي هي 0.5. ندوزو عاوتاني ام بحالها بحال او، دي بحالها بحال او. نشوفو عاوتاني من هنايا بي بحالها بحال ا حيت لا ميم فالور ديال اي. نشوفو سي. شنو تيوقع هنا سي؟ دونك لا فالور ديال اي واحد كتجي لهنايا ولا فالور ديال اي 2 كتجي لهنا، كيتلاقاو ليا في السي. دونك حتى السي راه داخله في الحساب. سي كلير. دونك سي حتى هي. علاش؟ لان الا درت اي واحد زائد اي 2 غتعطيني لا فالور ديال اي اللي غتدخل لو جينيراتور. وكذلك الان بويسكو ان راه كاينه في اون سيري مع لا لامب. D'accord? Donc les points ou les nœuds qui sont considérés par cette valeur 0,8 sont P, et C. Alors, donc on voit la réponse. Donc les points qui sont considérés comme des nœuds sont les points où se rencontrent 3 fils, au moins. يعني على الأقل كيتلاقاو فيه 3 ديال لي fils. C'est-à-dire les points F et C. عفوا, donc on a ici P. Pardon. Donc c'est P ici. D'accord? Donc on passe. Indiquer le sens du courant de chaque branche. Donc on l'a déjà fait. Déterminer les valeurs des intensités qui traversent les lampes L2, L3 et L4. Pour la lampe L2, le générateur sont parcourus par le même courant en série. Donc L2 a la même valeur de le générateur. Donc il a la lampe L2. Il est branché en série avec le générateur. Donc la valeur de L2 est 0.8. بالنسبه ل L1 راه هي 0.5 ديجا حسبناها. بالنسبه ل L4 و A3 هي E2. شحال غتكون E2؟ شحال غتكون القيمه ديال E2 بما ان هنايا دازت لي 0.5 وفي التوتال عندي انا 0.8، يعني شحال عندي في E2؟ شحال خاص 5 باش توصل لي 8؟ خاصها 3. دونك E2 راه لا فالور ديالها هي 0.3 امبير. دونك اون فا فوار.
Alors, on applique la loi du nœud. Les lampes L3 et L4 sont parcourues par le même courant. Ce sont en série, donc branchées en série. I3. Donc, بالنسبة للنوتاسيون faites attention. حيت I1 donc I2 c'est I1 plus I3. Donc I3 c'est I2 moins I1. Donc c'est 0,3 moins 0,5 c'est 0,3. Donc et la dernière lampe غدوز منها la valeur ديال 0,3. Donc j'espère que vous avez bien compris. Donc on se retrouve dans la prochaine vidéo. Donc à plus.